السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، متتبعينا من 58 ولاية، مرحبا بكم في قناتكم وفي صفحتكم ومن محلكم أثاث الثقة، دائما بغرف النوم الجميلة. اليوم جيناكم غرفة تحت اسم Élégance، غرفة فخمة بأتم معنى الكلمة، دوك نكتشفوها مع بعض. La chambre مخدومة en bois hêtre، bien bien fini et bien bien solide. الحاجة الأولى راح نبداو بها كالعادة هي le lit تاعنا. Le lit دائما في la taille standard 1 متر 90 sur 1 متر 60. بالنسبة le grand dossier راهو بال capitonné encadré en hêtre. بالنسبة les bandes اللي راهم هابطين للارض، يعني راح يغطيو لكم كامل ال sommier تاعكم. وبالنسبة le petit dossier كذلك راهو en bois. La chambre classique، يعني ال design تاعها ولا الشكل تاعها شكل كلاسيك عصري وكذلك انيق. ننتقلوا الان les côtés تاع le lit تاعنا، وين راح نصيبوا les tables de nuit. Les tables de nuit ب le style classique، دائما فيهم deux tiroirs ب le motif هذاك اللي راح نصيبوه كذلك في la garde-robe تاعنا. ماشي مرفودين على الارض، ولكن كما راكم تشوفوا في الصورة راهم مرفودين un peu des punaises. دائما ب rail télescopique، ouverture facile، bien bien fini. ننتقلوا الان لثالث قطعه من la chambre تاعنا واللي هي la coiffeuse، دائما ب le style classique، trois tiroirs كبار فيها le même motif، فيهم le même motif، فيهم le même motif اللي شفناه في les tables de nuit. Des poignées simples، style classique، ماشي مرفود على الارض، دائما تقدروا ترفدوها ب des punaises. قاعدة من الخشب، rail télescopique، ouverture facile، avec miroir كبيرة تقدروا ديروها كيما راكم تشوفوا فيها في الصوره، ولا تقدروا تقلبوها وديروا le bois في les côtés، يعني côté gauche او côté droite. هذه هي la coiffeuse، ان شاء الله تكون نالت اعجابكم. وننتقلوا لاكبر قطعه في la chambre تاعنا واهم قطعه واللي هي مرآة الغرفه، la garde-robe. La garde-robe فيها deux portes à panneaux، deux portes avec miroir. دائما les portes à panneaux فيهم le même motif اللي شفناه في la chambre، des poignées simples كيما راكم تشوفوا في الصورة encastrées. اما بالنسبة les portes avec miroir في ال milieu فيهم des poignées encastrées في les côtés تاع les miroirs، ماشي مرفوده بزاف على الارض. Le haut تاعها كامل en hêtre في هذاك le design اللي يمد لها ال charme بزاف بزاف شباب. La garde-robe كبيرة للناس اللي عندها اللي تساع بطبيعة الحال. Garde-robe ولا الغرفة بصفة عامة فخمة باتم معنى الكلمة، ان شاء الله تكون نالت اعجابكم. ننتقل الان للتقسيم الداخلي وين راح نصيبوا 4 étagères sur la gauche و sur la droite، 3 étagères في ال milieu plus deux espaces pour la tringle plus tiroir كما راكم تشوفوا في الصوره. تقسيم داخلي رائع جدا، bien bien finie la chambre من الداخل، bien bien finie la garde-robe من الداخل ومن برا. ان شاء الله تكون نالت اعجابكم la chambre Élégance. بالنسبة للسعر تاعها 24 مليون 800 مع النقل والتركيب ل 58 ولايه، دائما النقل مجاني من عند محلكم اثاث الثقه. وهذه هي، abonnez معنا في la chaîne YouTube وفعلوا زر الجرس. للحجز او الاستفسار ما عليكم غير تتواصلوا معنا في الارقام اللي راهي ظاهره اسفل الشاشة. اثاث الثقة دائما في الخدمة. انا ما بقى لي غير نقول لكم ربي يفارقنا بلا ذنوب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.